هي الكبش تاعنا قد ما كبير، والله غير يتخاف، اما الله يبارك. شفتوا بيكم كيف يشتيكم وشريكم الكبش ولا ما شفتوش؟ هذا tellement رقيق بزاف، يبان ورق مقوى، ما يبان كبش ما يبان كلب، ما فهمنا والو. ناكلو انا ولا تاكلو انتم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، فود البقرة هذا. ها كلوا وحدك يا سيدي، هاو ليك، اشبع برك. هو شرا يشرينا واحد مليح ولا يشرينا اللحم، لا يجيب لي الكلب هذا انا. كلبة يعمك من وجهك ان شاء الله. ايه انت ديما تسمطها، كل عيد دير هكذا، يقول الله يبارك يا سيدي، كاين ناس ما عيدتش. واش دخلني في الناس انا؟ يا نفسي نفسي يا سيدي، كل واحد يهدر على دارو. هذاك الفواد اللي عندك يا دين الله، ليه ما عندكش القناعة هكذا؟ يا نصدقوا من الكبش تاع العيد، إيه باه يبارك لنا فيها ربي ونديو الاجر. الناس اللي ما عيدتش نعطيهم الكبش تاعي ياكل، واحدة نعطيها cuisse، وواحد نعطيه كتف، وواحد نعطيه كرومة. زيد يا سيدي. ها ماما، حقي تاع العيد مديه للجيران اللي ما ذبحوش في العيد اكل. تزيدوا تصدقوا منه للناس، وانا واش يدير لي؟ انت تاكل الكرشة.